مهم نفهم ليه ممكن تحصل سمنة عند الأطفال، لأنك عشان تعرف العلاج لازم تعرف السبب. في الزمن اللي احنا فيه ده الأسباب بقت كتيرة وبقت مترابطة، زي الأكل السريع والمصنع، بطاطس محمرة، شيبسي، مشروبات غازية، سكريات، وبشكل يومي. الطفل بدل ما كان زي زمان بقى بيلعب في الشارع أو بيلعب في النادي، دلوقتي بقى قاعد طول اليوم على الكنبة قدام التلفزيون أو قدام الشاشات البلاي ستيشن والتابلت. وده ياخدنا للسبب الثالث، استخدام الشاشات لفترات طويلة. مش بقول لكم الأسباب بقت مترابطة؟ ما هي أصل الشاشات دي مش بس بتقلل النشاط، لا دي كمان بتزود شهية الطفل وبتخليه بياكل طول الوقت من غير ما يحس. العادات بتاعتنا جوه البيت، لو البيت بيشجع على الأكل الجاهز، مفيش أكل صحي، مفيش خضار وفاكهة، مفيش حركة كتير، الطفل هيقلدنا. وفي بعض الحالات بيبقى أسباب وراثية، ولكن لازم نفهم إن الأسباب الوراثية حتى لو موجودة، البيئة اللي حوالين الطفل هي اللي يا إما هتفعل المشكلة يا إما هتقللها.